السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. في هذا الفيديو جبت لكم هذا ال déodorant، حنهضر لكم عليها وننصح بها، يعني هي خاصة بالرجال، يعني هذا الفيديو خصيصا للرجال. متعودة دايما نحط فيديوهات للنساء، والحمد لله فيديوهات استفادوا منهم الأخوات. وهذا الفيديو وكاينين فيديوهات حطيتهم خاصين بالرجال مثل الجال، يعني هدرت عليها وريت شحال من نوع هكا وهدرت عليه. هذا ال déodorant حبيت نصورها ونهضر لكم عليها، هي خاصة بالرجال. الريحة نتاعها رائعة جدا جدا جدا، ريحتها تعجبني أنا بزاف بزاف، مليحة. يعني كاينين الاسم تاعها eau de vie كما تشوفوا، الاسم تاعها واضح. كاينين اللي فيها في ال bleu، لكن الريحة تاعها ماشي مليحة، تكون خفيفة وريحتها ما تحسهاش كاينة نهائيا، خفيفة هكا وماشي ريحتها ماشي مليحة. كاينة الخفيفة وتكون مليحة، وهذه ريحتها روعة روعة بزاف مليحة، وأكيد أكيد يعني اللي شمها راح تعجبه، يعني سواء رجال أو نساء، يعني اللي شمها هذا الريحة أو déodorant هذه اللي شمها راح تعجبه، هايلة بزاف بزاف. السعر نتاعها حوالي أكثر من 40,000 على ما أظن، 45,000 على ما أظن، 45,000 هذا ال déodorant. حبيت ننصحكم بها، وفي نفس الوقت أنا نحب نحطهم، وكذلك نعمل نصيحة للأخوات أو البنات اللي هما مخطوبين وعندهم الجهاز تاعهم ويوجدوا في جهازهم وشورتهم. ننصح بها البنات العرايس اللي وجدوا في رواحهم مازالوا ما دخلوش، يعني هي رايحة توجد جهازها وفي نفس الوقت تعمل les cadeaux للأهل الزوج نتاعها، يعني تكون عندها سلفها وشيخها تعمل لهم كادوات تكون فيهم ممكن déodorant، سجادة، كل وحدة واش تحب تحط يعني في قرعة شامبو. هنا أنا حبيت ننصحك بهذا الريحة راح تعجبهم، هذا ال déodorant راح تعجبهم، يعني كون تحطيها في ال cadeau اللي راح ديريهم للرجالة راح تعجبهم. هذا ال déodorant مليحة بزاف وريحتها هايلة هايلة هايلة، ما كانش اللي ما تعجبوش، صدقيني ما كانش اللي ما تعجبوش. وال prix تاعها ماشي غالية بزاف، اشري الحاجة غير اللي تقدري عليها. 45,000 السعر تاعها راهو مليح، يعني أحسن من ما تشري للراجل، يعني تشري له déodorant تاع 20 ولا 25. هذه جاية في المتوسط، ما هي من الغالية ما هي من الرخيصة، تاع 45,000 تشريها وتحطيها في ال cadeau نتاعك. والسلام عليكم.